سلام خياتي، وش راكم؟ مرحبا بكم. نتمنى كي يلحقكم هاد la vidéo كامل يصيبكم بخير وعلى خير وصحتكم لاباس. نرحب بالمشتركات الجدد ونقول لكم مرحبا بكم خياتي عندي. اللي ما راهيش abonnée نقول لك ديري abonner باش تستفادي ومرحبا بك. وهنا خياتي جيتكم بواحد الوصفة بزاف هايلة. كنت حضرت l'anniversaire تاع بنتي ليديا، دارت 7 سنين، ربي يحفظها لي ويطول في عمرها ان شاء الله. وهذه هي، جيتكم بوصفه تاع الذوابه. voilà، الذوابه هذه بزاف هايلة اللي تحب دير. دوكا جايين ان شاء الله ربي ينجح ولادكم كامل، surtout تاع الحفلات تاع les anniversaires. اللي تحب دير مشروع هكا، اللي قاعدة في الدار دير مشروع، نقول لك غير ديريه واتكلي على ربي، فيه بزاف الارباح. واش درت خياتي هنايا؟ جبت درت كاس هكذا خياتي، قلت لكم درت كاس تاع البيض، صفار البيض مع زوج كيسان. الكاس اللي تكيلوه، كاس واحد كيلو به زوج الضعف تاعو تاع السكر. كيما انا درت كاس هذاك اللي شتوه تاع البيض، نتوما كي خيروا كاس اللي حبيتوه. كاس تاع بياض البيض مع زوج كيسان تاع السكر. نسخنوا الماء تاعنا ونحطو récipient من الفوق هكذا خياتي، وديروا كيما واش راني ندير هكذا باش يذوب لنا كامل هذاك السكر. نقعدوا نحركوا نحركوا نخلطوا بال fouet حتى كيولينا هذاك الخليط ابيض. دوك تشوفوا كيفاش يولي هذاك الخليط معايا. ونبداو نتستيو هكذا، ندخلوا صبعنا ونشوفوا est-ce que هذاك السكر مازالو هكذاك في يدنا ولا ما ولا داب خلاص، نحوها فوق النار. قلت لكم خياتي هذه الحلوة هذه تجي بزاف هايلة وسهله، وان شاء الله تتبعوا كامل الخطوات باش تنجح معاكم. هي شوية صعيبة في الطياب ديالها، تبعوا معايا باش نقول لكم الطياب تاعها كيفاش يكون. هاي ليك هنا راني درت هكذا، normalement خلاص هذاك السكر، شوفوا كيفاش تضاعف هذاك الحجم ديالو وكيفاش هذاك البيض ديالنا ولا لنا ابيض والسكر هذا كامل داب. هنا كنت حركت واحد 5 دقائق خياتي، هذا ما كان. سهلة سهلة بزاف وتفرحوا بها ولادكم. ودوك تشوفوا كيفاش درتها. قلت لكم انا حضرتها l'anniversaire تاع بنتي هكا لل cinquième، ولا ديروا les anniversaires تاع ولادكم، فرحوهم بهاد الحلوة هذه اللي بزاف سهله. واش نجيب؟ نجيب ال batteur ونبدا نضرب ال batteur تاعي حتى يطلع لي هذاك البيض. واللي عندها ال pétrin bien sûr تجيها الخدمة سهله. هاي لك خياتي. وكاين ملاحظة تاعنا، لازم هذاك ال récipient تاعنا اللي نديرو فيه البيض والسكر لازم ما تكون فيه حتى قطرة تاع الماء، وال batteur تاعنا اليدين هذوك تاع هذوك ال fouet هذاك لازم ما تكون فيهم ولا قطرة تاع الماء، sinon ما تنجح لكمش. هكذا خياتي هنايا قلت لكم نبداو نضربوا bien هذاك حتى يعقد معنا. شوفوا كيفاش يتجعد هكذا، يولي الاستيكي. شوفوا هكذا باش تعرفوا باللي الميرانك تاعكم نجحت. انا هنايا زدت ضربتها واحد 5 دقائق هكذاك. قلت لكم لازم المرحلة هذيك الاولى لازم ديروها، تذوبوا داك السكر فوق النار. شوفوا كيفاش كي نقلب هذاك ال récipient ما طيحش معانا، راهي شدت روحها هكذا. واش ندير انا؟ حكمت زوج تاع les bols، درت، نتوما ديروا l'arôme اللي عندكم هكا تاع les couleurs. انا كنت حوست على l'arôme تاع ال fraise ما لقيتش، كنت حابة نديرها في ال rose ولا في الغوج ما لقيتش. كانت عندي تاع ال pistache في ال vert، وكانت عندي goût تاع شوينغوم هكذا، درتها في ال bleu وال vert. ونحكموا هذوك الاعواد تاع الشواء هذوك، نقطعوهم هكا، نقسموهم على زوج هكا غير بيدينا. قلت لكم خياتي اللي تحب ديرها مشروع بزاف بزاف هايلة وفيها الارباح. هكذا اللي راهي قاعدة في الدار، اللي ماشي خدامه هكا، دوك les jeunes filles صغار، وعلاش لا لا، ديروهم، خدموهم، ديروهم هكا في des sachets كيما درتهم انايا، وان شاء الله قلت لكم فيهم بزاف الارباح، تكلي على ربي ان شاء الله. قلت لك وهاي ليك l'arôme تاع ال banane هذيك، انايا ما لونتنيش، كنت حابة نديرها في الصفر mais ما خرجتليش. وانتم ولا عندكم les couleurs ديروا. هاي ليك درت هكذا تاع ال pistache تاع la couleur هذيك هكذا. راني نخلط حتى تدخل هذيك la couleur. انا زدتلو شوية باش تجيني شابه la couleur هذيك وتبان. هاي ليك هنايا deuxième زدت درت la couleur bleue، كنت حابة ندير في ال rose mais ما لقيتش. في ال rose انا تجيكم بزاف شابه، تجيكم هكا 3 couleurs. هاي ليك شوفوا la couleur bleue شحال شابه وال goût تاع شوينغوم. Même كي تكونوا تاكلوا فيها تجيكم le goût هذاك هايل. Voilà، شوفوا كيفاش جاتني. هاي ليك، شوفوا شحال شابه هذيك la couleur، même الريحة تاعها بزاف هايله. وهنا خياتي كنت حابة نديرها في la couleur هذه jaune، mais ما خرجتليش. نتوما واش عندكم ديروا، تحبوا ديروا في ال rose، تحبوا ديروا في، كاين بزاف دوكا les arômes راهم يتباعوا برا، ولا هذاك تاع البودره هذيك ديروها. هنايا شوفوا كيما راه قد ما راني ندير ما حبتش تجيني la couleur الصفرا كيما حبيتها. هاي لك خياتي، هنايا نحكم papier cuisson، نلصق من تحت هكا كيما راكم تشوفوا la meringue هذيك باش ما يزغدليش هذاك papier cuisson. نبدا نستف تاعي، نبدا نستف هذوك الاعواد الشواء تاعي. هاي ليك نحكم la poche à douille، ندير شوية هذاك vert pistache وندير هذاك l'arôme هذاك اللي درتها ب l'arôme تاع شوينغوم. شوفوا كيفاش نبدا ندير. هاي ليك ندور هكذايا، شوفوا كيفاش خرجت هذيك la couleur، ان شاء الله بركا يتبان لكم. نبدا ندور هكذا، شوفوا كيفاش خرجت لي la couleur bleue مع ال vert. هاي لك خياتي. هاي لك شوفوا كيفاش خرجت لي. نتوما ديروا les modèles اللي حبيتوه، كيما انا درت واحد الموديل تاع شباب هايل. هاي لك تفرحوا بها وليداتكم، وحاجه présentable وحاجه شابه. انا هنايا كنت درتهم في الليل، كنت وجدتهم في الليل وخليتهم يطيبوا. دوك تشوفوا الطياب تاعهم كيفاش داير. وان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله راح ندير معاكم تحضيرات تاع l'anniversaire تاع بنتي. قلت لكم دارت 7 سنين، ربي يحفظها لي ان شاء الله، وربي يطول لي في عمرها، وان شاء الله تخرج من الذرية الصالحة ان شاء الله يا ربي. هاي ليك شوفوا شحال خرجوا بزاف بزاف شابين. هاي ليك هنا كنت درتهم des rosaces صغار باش نضمن باللي هذاك les pics هادوك ما يطيروليش ما يتنحاوليش. هاي ليك هكا des rosaces صغار، وهاد الكاس هذاك تاع البيض يخرج لكم كمية بزاف كبيرة. انا كانت خرجت لي واحد 42 وحده هكذا خياتي، كانت خرجت لي 42 وحده. هنايا واش ندير، سمحوا لي، هنايا في الكوشة نديرها à petit feu، ما نفوتش 100 درجه. اللي عندها ال four تاعها سخون تفتحو غير شوية وتخليها السنيوه تاعكم طلعوها حتى الفوق كامل، وتخليوها طيب مده ساعة، ساعة وربع هكذا. شوفوا كيفاش تنحاو لي. هنا راهي الصورة ماهيش واضحة، قلت لكم درت في الليل. Même هذاك support تاعي اللي يشعل الضوء تكسر لي، دوك حتى ما نعرف ان شاء الله نشري واحد ولا نشوفوا واش ندير له. شوفوا كيفاش خرجوا لي بزاف هايلين وشابين. شوفوا les couleurs هادوك هنا ماهمش يبانوا لكم، خرجوا بزاف هايلين. شوفوا كيفاش خرجت لي، خرجت لي بزاف هايلة وفرحوا بها. قلت لكم حاجة بزاف شابه تخدميها في الدار. هاي لك خياتي، نقول لكم تهلاو، نقول لكم تهلاو بزاف بزاف في روحكم، وما تنساونيش ب les j'aime. اللي عجبها الفيديو ديري j'aime وديري abonner ولا ما راكيش مشتركة. ونقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف، وماذا بيا تجربوا الوصفة هذه.